ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ اليوم راح نتعلم كيف ننزل فيديو ونحوله إلى صوت. بسم الله الرحمن. أول شي لازم تحطوا لايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين نبدأ بتنزيل الفيديو من اليوتيوب. كيف تنزل فيديو من اليوتيوب؟ بسم الله الرحمن. نروح الحين على يوتيوب ميت، هذا اللي يجيب تيك توك هذا. ونكتب هنا أي فيديو مثلا نبغاه. أنا عندي فيديو مثلا نبغى أغنية ولا شيء، هنا مثلا لسه الحين بيتحمل. شوفون يطلع لي هذا فيديو. شوفون العلامة اللي فوق يقول تنزيل، هذا العلامة خضراء، غطسها أو غمسها. نسوي تنزيل. بعدين يقول لنا هنا آخر شيء تنزيل، نضغط عليه. غطسها أو غمسها. بعدين شوفون الحين هنا كرت تنزيل. بعدين يقول لي اكتمل أصعب كلمة فكر فيها، يعني ندخل الحين على المعرض. شوفون وهذا الحين نزلت هذا الفيديو. هذا الفيديو مثلا اللي أنا أبغاه. نخرج الحين ونحوله إلى صوت. كيف نحوله إلى صوت؟ برنامج نزله في جوجل ولا نزله في هذا متجر. طيب سوي الحين تحويل الصوت. هذا يقول لي هنا فوق اختر، نختار. بعدين يقول لي هنا اول مربع بيقول لي اصعب، يعني الفيديو اللي نزلته انا. نضغط عليه يقول لنا تحويل. هنا اخر شيء تحويل، نضغط عليه. بعدين احنا خلاص. بعدين نخرج ونروح الموسيقى. هذه الموسيقى. شوفون الحين نزل لي الصوت هذا. نزلت الصوت، نزلت فيديو وأنا حولته إلى صوت. خرج مثلا هذا، حولته إلى صوت. شوفوا الحين كيف حولته أنا إلى صوت. شوفون حولت إلى الصوت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تحطوا لايك واشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اكتبوا لي في التعليقات ايش تبوا انتم من فيديو.